السلام عليكم الاخوان خواتاتي. كيف ما خوتي في الفيديو السابق كنا هضرنا على موضوع ديال تسويه الوضعيه المهاجرين الغير الشرعيين او بالاحرى اللي ما عندهمش الوراق. دابا كنطرا واحد التغيرات والتغيرات الحمد لله للاحسن، الا وهي خوتي هاد التغيرات تزادوا الجمعيات اللي غادي يخرجوا ان شاء الله نهار السبت، يعني السبت 20 جوان، اللي غادي تكون مظاهرة كبيرة ويكونوا فيها جمعيات حاضرين بقوة وكاع هذوك اللي مترأسين دوك الجمعيات هما يكونوا حاضرين. يعني شنو قال لك الجمعيات غادي يكونوا البروميير فوا الى ديرنيير فوا. يعني اخوتي اللي بغيت نشرح لكم بانها راها فرصة لا تعوض باش نقدروا نهضروا على حقنا ونقدروا نكونوا كتاف وكتار. خاصنا نكونوا كتار اخوتي ومتحدين في هذه الظرفيه هذه، وتبقات يومين هي اللي باقا باش نشوفوا شنو كاين. وبالاضافه اخوتي الرئيس ماكرون قال لك اسيدي بغى يزيد بالاقتصاد ديالو، بغى فهمتي كاينه شي حاجه من هنا ليوليوز، يعني غيكون عنده واحد الخطاب في يوليوز. وكنتمنى اخوتي الا خرجنا وصوتنا على راه غادي اقسم بالله خوتي راه نسبه كبيره غادي يعلن بانه غادي يسوي الوضعيه المهاجرين، لحقاش هو كيف ما ذكرنا نخليكم فيديو. Pour des secteurs les plus durement touchés, l'industrie automobile, l'aéronautique, le tourisme, la culture, la restauration, l'hôtellerie, et nous poursuivrons. Au total, nous avons mobilisé près de 500 milliards d'euros pour notre économie, pour les travailleurs, pour les entrepreneurs, mais aussi pour les plus précaires. C'est inédit. Et je veux ce soir que vous le mesuriez aussi pleinement. Dans combien de pays tout cela a-t-il été fait? C'est une chance. Et cela montre la force de notre État, de notre modèle social et de notre économie. Ces dépenses... كيف ما شفت اخوتي كيف ما هو ذكر بانه راه بغى يزيد بالاقتصاد البلاد ومحتاج، يعني ما غاديش يزيد بالاقتصاد البلاد غير هكاك، يعني غادي يحتاج اليد العامله، غادي يحتاج بزاف د الحوايج، وخصوصا اللي متضرر في هاد القطاعات كاملين هو القطاع ديال الفلاحه. دونك شكون اللي غادي ينقذهم؟ هو هذوك الناس اللي هنايا وما عندهمش الوراق. باش نكونوا واضحين اخوتي، هذه هي الفرصه اللي غادا تعطى لينا ان شاء الله نهار السبت باش نهضروا على راسنا ونهضروا على حقنا. والاخوان راه بداو الاخوان اللي في الجمعيات ولا في المهم في المناطق مجاوره لباريس ولا في انحاء فرنسا كامله راه بداو بالتحضيرات. كاين اللي في اونجي، كاين اللي في مارسي، كاين في تولوز، كاين بارتو خوتي. بداو في التحضيرات تيصايبوا لافتات، انا نخلي كما كتشوفوا التصاور باش ان شاء الله اخوتي. راه اش نقول لكم كيف ما نجحات كوميم الحمد لله. حنا كنا خايفين من الخرجه الاولى، والخرجه الاولى الحمد لله كانوا الناس وخرجوا الناس، وبالاخص الافارقه، يعني العرب واخا خرجوا ولكن ما خرجوش كلهم. انا باش نكونوا واضحين اخوتي راه ديالنا هما اللي خوافوا، راه كيتسناو الكحالش هما اللي يجيبوا لهم وقيلا الوراق، هما اللي يجيو حتى لعندهم يدقوا عليهم ويقولوا لهم هاكو الوراق. لا خوتي راه ما يمكنش الا ما تقاتلتيش على حاجه ودرتي ليها السبب راه والله ما تجي لعندك. فاخوتي شنو اليوم جودي الغاست فوندغودي سامدي 14 ناسيون صافي، يعني 14 نكونوا في ناسيون ان شاء الله. من تماك غادي نتحركوا انا ما عرفتش اكزاكتومون واش غادي يمشيو حتى الاوبرا ولا ريبوبليك، ما جو سي با اكزاكت. مي خوتي اللي كنوصي عليه انا درت هذا الفيديو غير باش نوصيكم اخوتي، الله يرحم الوالدين. اللي باغي يهضر على حقه ولا اللي باغي يصايب الورق ولا اللي باغي، راه هذه هي الفرصه. وكون اكيد اخويا ولا اختي راه هذه هي الفرصه الاولى والاخيره اللي يكونوا واقفين معنا الجمعيات. وحتى فرانسوا لومبير مسيو فرانسوا لومبير حتى هو، يعني جو بونس راه هضر علينا بما فيه الكفايه. راه واخا تكون انت انسان عندك صبر، ما عادش صبر ايوب، ولكن اخوتي راه هذا السيد هذا الا ما كانتش واحد النتيجه في نهار السبت، يعني راه صافي، راه جو بونس راه سي بون، راه غيلاشي لافير. حيت ما يمكنش حنا الناس تقريبا 3100
يعني اخوتي 300 الف واحد اللي هنا ولا اكثر. 300 الف اللي حيد من هذوك اللي كيدخلوا الحباسات وكيخرجوا، تلقى واحد 300 الف اللي باغا تصوفي راسها وكتخدم على ولادها وباغا تقاد امورها للاحسن. اما دوك الشمكاره والشفاره كاع ما تنهضر معاكم، كنتمنى ما تشوفوش كاع هذا الفيديو كاع. انا مكنحملش هذوك هما اللي هبطوا لنا الدراب. والصراحه خوتي هذوك لي فولور و تيديروا البراكاج وداك التخربيق راه هما اللي هبطوا لنا الدراب وخلاونا هاد الاوروبيين هادو يشوفونا كيف حال اللي ما عرفت هذوك اللي سون بابي ماشي بنادم ولا ما نعرف قدره ولا ما عرفتش اخوتي كيفاش نوصف لكم. وباش تاكدوا اخوتي من الهضره اللي قلت لكم الفيديو اللي فايت والناس اللي تفرجوا فيه وغادي يفهموني وغادي يعرفوني علاش كندوي، فاش قلت لكم راه ولاد هنا راه ما حامليناش. باش نقول لكم وجبت لكم واحد الدليل واحد اخر، واحد الخانزه واحد المغربيه مالغري بنت بلادي، ولا كنقول عليك خانزه ماشي كلشي، ولكن انت حماره حاشاكم اخوتي، انت خانزه، انت صايبتي الورق ولا ما عرفتش كيفاش درتي، ما عرفتش كيفاش تعطاوك انت الورق. نورمالمون انت راه ما خاصش ربي يسهل عليك، ولكن غادا المهم الايام تدور. سمعوا اخوتي كيفاش كتهضر على الناس الحراقه، وسمعوا كيفاش كتنعتهم، وسمعوا اخوتي اش نقول لكم لا اله الا الله. وراه كيف ما قالت لكم ديك البنت اللي كنت هنا اللي لحت في الفيديو اللي قبل هذا اخوتي، بان راه حراقه كيعيش احسن من اللي فرونسي هنايا، واللي حراقه انه عايش احسن من اي واحد هنايا تلبس مزيان، تلقى عنده طوموبيل مالغري ما عندوش الورق، كتلقى عنده طوموبيل لابس مزيان بفلوسو، لا بنك ديالو الكونط ديالو عامر بالفلوس، دونك ما خاصو حتى خير. وفاش كيشوفوا واحد فرونسي هنايا يعني ما كيحملوش داكشي داخل في لا جالوزي اخوتي وبزاف د الحوايج. دونك اخوتي غنخلي لكم هاد الخيتي هادي تشوفوها تسمعوها شنو كتقول ونرجع. Se justifier et se justifie en raison des circonstances exceptionnelles que nous venons de vivre. Mais elles viennent s'ajouter à notre dette déjà existante. Nous avons ما عمرني ما بغيت نكون قاسية في ردة الفعل مع بعض الناس بشكل قطعي، ان الله سبحانه وتعالى فوق الجميع، ولكن بغيت نقول لشي ناس اللي كيجيو لاوروبا وكيديروا راسهم صافي زعما كنا وصلوا وقطعوا الوادو ونشفت ليهم رجليهم الخرا ابو زبال احوتلة المجتمع اللاجئين. الا كنتي غادي تجي لاوروبا جي وراسك مرفوع والعالم ديال بلادك موراك مرفوع، جي قرايه، جي ديبلوم، ما تجينيش حريق، ما تجينيش لهنا تبدا تطلب المساعدات وتبدا تطلب السكن المساعده الدوله تساعدك وتكري الشقه ب 200 اورو. جيني ديبلوم وقرا الخرا وخذ الدبلوم وخدم وتسمى الدكتور الفلان فلاني وتسمى المهندس الفلان فلاني ويقولوا هذاك المغربي. ما تجينيش حارك في فلوكه وتجي في سو خوتي كيف ما سمعتوها وكيف ما شفتوا كيفاش يعني بنادم حاقد عليكم اخوتي. تنقول لكم شنو كاين اخوتي، تنقول لكم راه بنادم حاقد. راه انا تنعاشر بنادم واعوذ بالله من قولة انا تنعاشر بنادم وتنعرفوا كيفاش داير. راه ما جيتش قلت لكم اخوتي في الفيديو اللي فات راه بنادم ما تيحملناش، راه تا دزت من تجارب سابقه وراه دياولنا نيت اخوتي. راه لا اله الا الله. هو اخوتي اللي كنوصي عليه، انا درت هذا الفيديو اللي كنوصي عليه، هذه هي الفرصه. ما عندكش اخويا كتلقى صعوبه في الخدمه، كتلقى بزاف د الحوايج عايش مكرفس، عندك اختي ولا خويا عندك الاولاد وعايشين معاك مكرفس، ما فيها باس تاخذ من وقتك واحد 4 السوايع تكتب انت لافته ولا بلا لافته، تخرج غير صوتك راه مزيان، تخرج نتشاركوا كيف ما غادي نتشارك انا ان شاء الله، نتشاركوا ونتحدوا باش صوتنا يوصل اخوتي. راه باش صوتنا يوصل ما يمكنش ان البرتغال صايبوا لهم والايطالي صايبوا لهم، والايطالي معروفين اخوتي بداكشي ديال لي ترافيك وكذا، وشوفوا كيفاش عطاوهم القانون ديال سينيورتورا ولا ما عرفتش كيفاش يقولوا ليه صايبوا لهم، والاسباني حتى هما. ولكن الاسباني دايره دامسين القضيه فهمتي، كاين اللي تيقول لك راه صايبوا، كاين اللي تيقول لك ما صايبوش، ولكن هما صايبوا لشي مناطق الناس اللي خدامين ماشي كلشي، وما بغاوش يعلنوا عليها باش يبقى داكشي اخوتي قليل وبيناتهم. فكنتمنى اخوتي هادشي يطبق في فرنسا ان شاء الله، و الله يدير لنا الشتاوي ديال الخير والله يسهل على الجميع اخوتي.
وما تنساوش تدعمونا خوتي بلايك وسبسكرايب لاشين واكتيفيو الجرس باش تتابعوا الجديد ان شاء الله. ومازال غادي نهضر على واحد الموضوع ديال الفلاحه، نخدم الفلاحه هنا في فرنسا وشحال كتيري وتقدر تولي غني بسبب الفلاحه. ونتلاقاو خوتي في فيديو جديد ان شاء الله. السلام عليكم.